السلام عليكم اخواني اخواتي، لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله نلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال، تكونوا ان شاء الله بصحه جيده. كالعاده معكم كلثوم. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم هذا الغداء هذا، وبالاخص انه هذا الكراطان هذا اللي كيجي زوين وغزال صراحه. كيجي واحد المذاق فيه واحد البنه ما نقولش لكم عليه. كنتمنى الاعجاب بكم. دابا ان شاء الله ندوزو للطريقه. هنا اول حاجه عندي بصله شويه كبيره، يعني قطعتها رقيق، وعندي الكفته، وعندي هنا كما كتشوفوا الكفته راه فيها التوابل ديالها، يعني غادي نخليهم مكتوبين في صندوق الوصف. وهنا عندي 1 كيلو ديال البطاطا كما كتشوفوا. هنا غادي نقطعها دوائر، يعني غتكون رقيقه بزاف. هنا كما كتشوفوا يعني رقيقه بحال هذا الشكل. صافي انا هنا غادي نقطع البطاطا كلها. انا من بعد ما قطعت البطاطا فغادي نحطها على جنب. من بعد غادي ندوزو، غادي ناخذ مقله وغندير فيها واحد شويه ديال الزيت، وغادي نضيف لها هنا ديك البصله اللي قطعتها هكا رقيقه ولا صغيره. صافي غنشحرها غير واحد شويه ماشي بزاف، يعني ما نخليهاش حتى تدبل كاع مزيان، وانما غير واحد شويه فقط، غير طيح واحد شويه وغادي نحيدوها. صافي هنا من بعد غادي ناخذ يعني واحد هكا زلافه باش نخلط. درت كاس ديال ياغورت مسوس ولا كاس ديال دانون، غادي نزيد عليه 2 المعالق صغار ولكن عامرين نيت ديال المايونيز، وغادي نزيد هنا معلقه ديال لاموطا، غنزيد هنا شويه ديال الملحه، وغادي نضيف هنا واحد شويه ديال الابزار، واحد شويه ديال الابزار، وغندير واحد شويه ديال الثومه بودره. صافي انا غادي نخلط هاد المكونات مزيان مع بعضياتهم. هنا بالنسبه للبطاطا غندير لها واحد شويه ديال الثومه بودره، وغنزيد لها شويه الملح. المهم كل حاجه غندير فيها شويه الملح، لانه كما كتعرفوا راه ما نكثروش الملحه، لانه حيت كنديروا شويه في هذيك الصلصه ومن بعد غادي نديروا في البطاطا. وعاد انا الكفته دايرين فيها شويه البطاطا. هنا كناخذوا يعني المول اللي كيدخل الفران، فكندهنوه هكا بالزبده، ومن بعد كنستفوا فيه ديك البطاطا كما كتشوفوا بهذا الشكل. يعني راه درتها هكا خضره ما سلقتها ما والو، ولكن ما نقولش لكم عليها كيفاش كتجي صراحه. كيجي هذا الكغاتان هذا كيجي زوين. هنايا من بعد غادي نضيف ليه ديك البصله. صافي كنحاول اني كنوزعها هكا باش نقادها مزيان. صافي انا غادي نضيف ديك البصله كلها. هنا غادي ندير غير واحد شويه ديال ديك الصلصه. من بعد انا غادي نستف عليها الكفته، يعني كما كتشوفوا بهذا الشكل هذا. وهنا كيبقى اختي اللي بغى يدير الدجاج يديرو، واللي كل واحد على حسب. المهم انا هنا درت الكفته كما قلت لكم راه يعني فيها التوابل ديالها. وصافي من بعد هنا غادي ندير داك شويه ديال الصلصه، من بعد غندير لها واحد شويه من الفوق. وهنايا غادي ندير لها واحد شويه ديال الفرماج. فهذا كيبقى غير اختياري، اللي بغى يديرو واللي ما بغاش، ولكن بحق صراحه الفرماج هو كيعطي واحد المذاق زوين. صافي شويه ديال ديك الصلصه اللي شطلينا حيت لي غير شويه، فغادي نضيفها لديك البطاطا، وغادي نشرملها كلها فيها مزيان باش هكا تلبس ليا كلها بهذيك الصلصه. صافي من بعد هنايا غادي نديرها فوق من هذيك البطاطا، هذيك الكفته حتى هي يعني كتبقى اخيره. من بعد كنغلف داكشي كله في الورق ديال الطبخ، ومن بعد كنديروا هذا ورق ديال الالومنيوم، كندخلها الفران حتى كطيب. من بعد ما طابت حليت عليها وخليتها تنشفت، ورشيت عليها شويه الفرماج من فوق، ورافقتها بعصير ديال الخيز والليمون، وكنشلاضه هي العاديه اصلا اللي مولفين كلشي تيديرها. فكان هذا هو الغداء شاركته معكم. كنتمنى هنا الاعجاب ديالكم. وانا كنبغي نشكر جميع الاخوان والاخوات اللي من المغرب وخارج المغرب. ومهم كالعاده دائما كنتمنى التوفيق للجميع، وكنقول لكم السلام عليكم، حتى الفيديو اخر ان شاء الله.